نوضحوا واحد النقطه، هاد الماتش صراحة ما كان ساهل. درجه الحرارة اللي واصله 37 والرطوبة اللي واصله 75%. كيف ما كتعرفوا، جميع اللاعبين اللي عندنا في المنتخب كيمارسوا الكره في الدوري الاوروبي، وهذا الشيء اللي خلى المنتخب المغربي يظهر بواحد الصورة مغايرة اللي شفناها بها في ال mi-temps الاولى. بزاف منكم غادي يكون بان لي المنتخب المغربي مسيطر في النصف ساعة من الشوط الاول. من بعد ملي خداو واحد الاستراحة رجعوا للمباراه، بان لهم العياء بشكل كبير. المهم، حنا ما غندركوش ورا الحرارة والرطوبه. صراحة الكونغو اليوم لعبات احسن منا وتستاهل تعادل. حنا ما غاديش نخلقوا اعذار حيت تعادلنا. من نخليكم مع التصريحات ديال المغاربة اللي حضروا الماتش. يقول شي حاجة négative على الماتش ديال اليوم، هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. والماء الماء.